عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. تحياتي وحب لكل الجنايل بداخل وخارج العراق. اذا ما كنت مشترك بالقناه اشترك وانطي لايك حتى يوصلك كل شيء جديد. طبعا تحياتي لكل متابعينا. بعض المتابعين زعلوا لان ذكرت شخص من امريكا، قال تذكر شخص من خارج العراق واحنا يمك ما تذكرنا ولا تهم. تحياتي لك قلب انت. كنا طيارة تور كل يومية فيديو، حتى لو 15 دقيقة، حتى لو 10 دقائق، بس المهم نصور لنا شيء. ردتوا من طيارة الأرافل. والله الأرافل يعني هسه الجو حار، كلش حار. يعني هسه التور بالقوة طيارة. فالتور إن شاء الله باكر إذا الله راد، بلكي تقعد من وقت، كون أقعد الصبح من وقت وأطيركم إياها إن شاء الله. لأن والله أكثرية يعني مبدلة ريش. أنت ما مبدلة ريش، بس اطير التور ونشوف. جبنا هم جتنا زوج بصراويات وفرخة رمادي من صاحبنا، طبعا تحياتي له. طلعت بس شوية اريد افك بجناحا. شو طلعت قبل هاي؟ هذا الوان لابش. جو يصمت صمت ساعة بالسبعة والجو كارثة. شنو هذا؟ واحد من المتابعين قال انت ما تحب السود وطيورك اكثريتها سود. قلبي ذن مو سود، يعني انت جاي تشوفن سود، يعني ذن اللي جاي تشوفن سود. الاكثريه ذني جايباني فرخات قبل جبتهن. قلت اثبت بيهن، اتونس عليهن، بين ما اسوي لي وجبه حلوه مال حبريات، وذن ان شاء الله نطلعهن ان شاء الله ويبقى مبقي. وينك قبل ما كان عندي يعني طيور هوايه ولا عندي شي يطير، بذني فرخات جت بعد، لقيت جت والله جابتن، قلت اطير بيهن، يعني الونسه يعني لا اكثر ولا اقل. طاير انا ايش فيك يا ابو؟ بنت قال لي ايش فيك؟ ما مزاوج وتنزل، شنو سالفتك؟ والله عبالي طيارة تيدي. خل اطلعهن. احد المتابعين قال حبيبي لا تسافر قلب انت، ترى الصافرة اللي جاي صافرها يعني صدقني هسه انا واقف هنا وهذا البيت اللي هناك ما يسمعها، فيعني اطمن. فصافرتي مو تقول قوية وهاي. خل اطلع تيدي وفعلها. خليهن زين، ما اريد اضغط عليهن. خل اشوفكم شنو جبنا. هسه فكن بدون اشكال والله. هذا واحد بصراوي وهذا الثاني، طبعا واحد مذيل والثاني لا. افتح عليهم الورج، ما يروحن في المغربية. جلدت هاي جنب بيتنا راحن يا جلدت.
هذه ايرانيات هم طلعان. هم سألتوني على البصراويات، ليش ما تطير البصراويات؟ البصراويات اول شي عندي ذني قاعدات، يعني صار لهم مدة كبيرة قاعدة، يعني اللي اخذتها من عندهم قعدهن. بالنسبة للفوق، والله انهم قعدتهن يعني تقريبا يعني فوق الاسبوعين هيش ما طيرتهن البصراويات، فما مستعجلين عليهن. ان شاء الله نتونس، بس خلي شوية يبرد الجو نقوم نطيرهن كل يومية. يقوم شو تسوي؟ طبعا الايرانيات ما راح ابقيهن ويا برج التور، راح اعزلهن. والله اني الصراحة بنفس البسوة ذن مقبطات، يعني شفت جوقة بس بعيدة وين بكركوك مدري وين، جوقة يعني صدق جوقة. ذن ايرانيات ونخليهن وين؟ خليهن بالخانات. يلا احتمال نخليه بالخانات، كل زوج وحدهن. ونريد نطلعهن نطيرهن، نفتح الخانات نطيرهن وننزلهن ونبرجهن. بالنسبة للشقاف يا قلبي، اكثر سبق وقلت انه منطقتي ما بيها يعني لا يبيعون شقف، حلات اكو بس ضعفين. بعد شنو؟ فلذلك ماكو يا حبيبي، والله ماكو. طلعت سيدي اطلعها اني صعدها فوق استاره شي. صعدها على الاستاره تدشر شويه حتى باكر. حتى باكر ان شاء الله طيرها ويا طيور. عمي طيروا، شنو تيدي، شنو برماني، شنو بحبري، شنو بيتنجاني، شنو عيون سود، شنو رعشه، شنو كسره. تقول لي اصافن علي وبوع علي على شنو؟ طير عمي، نائب لي على طير، على شنو؟ رعشه، على شنو؟ برماني، على شنو؟ نصبه. ظل نايم علي بعد، ظلوا نايم على طوركم ما يجي يوم لو يموت، لو فتحت الخانة وراحت، لو شالت البزون، لو يريد يروح طبه مرض. المهم شنو؟ انا عندي الطير صعد هنا، ها فرفرتين ونزل شحلاته. اكبر انجاز مسوي انا مع البصريات. والله ما على طيارين تخيلوا حرامات. والله خلى رفه يدوت يلعب كل شي ماكو. اللهم اجعله طيرني. هذا الرماد اللي جبته ويا الفرخات ويا البصراويات جابوا اليوم، ما شاء الله بعد طينه. رماديات صوركم الرافل. بالنسبة للبدرنجة قلت لكم مطيتها، وقال لي بعض المتابعين قال لي انت تعرفه يعني اله ونطيته لو هي شيلك لحالك. والله هو الشخص ضابط طيور جدد هنا، فقلت لكم انا وقعت من عنده 5 4 حطتين انا بصوت على هذا البيت، والبدرنجة حطت بالجو يعني. لما جبت تليفون وجيت لقيت طائرات تنش.
هواي سألوني على قياسات البرج والسعره، قلت لكم قلبي انا راح اخلي لكم يعني فيديو خاص الهم، فلا تستعجلون يعني. ايرانيات اذن شو صعدين ستاره كشين شنو ذن. بعدين ذابحا.